فيزا تركيا بالنسبة للجزائريين. في هذا الفيديو غادي نعطيكم جميع المعلومات اللي تحتاجوها حول فيزا تركيا بكل أنواعها. عندنا الفيزا السياحية اللي يجي فيها شهر في 3 أشهر، الفيزا العلاجية اللي يجي فيها مدة 90 يوم في 6 أشهر 3 موا في 6 موا، وعندنا الفيزا التجارية اللي يجي فيها عام، بعد ما مؤخرا ديجا كانت فيها عامين كلها فيها غير عام. وكاين نوع اخر تاع فيزا يجي فيها مدى طويل، يعني عامين 3 سنين 5 سنوات. بالنسبه لرسوم الفيزا خاوتي في الجيت واي على الفيزا السياحيه والعلاجيه تخلصوا عليها حوالي 2,700 وشويه صرف، تعطيه 28 يرد لك باش تقهوى. اما بالنسبه للفيزا التجاريه راك تخلص عليها حوالي 4,700 وشويه صرف. باش تقدر تقدم على فيزا تركيا لازم تكون عندك وضعيه، يا تكون خدام بريفي ولا دوله موظف، تكون عندك اسيرونس، ولا يكون عندك السجل التجاري، ولا بطاقه حرفي، ولا بطاقه مقاول ذاتي، ولا بطاقه فلاح مثلا، ولا تكون متقاعد. المهم لازم يكون عندك مصدر دخل، لازم تثبت باللي عندك اموال كافيه تغطي فتره سفرك في الاراضي التركيه. بالنسبه للبطالين العاطلين عن العمل ولا الناس اللي مازالها تقرا، تقدروا ديروا كفاله على واحد من العائله تاعكم، الاب ولا الام ولا اخوك ولا اختك. اذا راك بطال ما عندك والو، كاين حل ثاني، تقدر تفتح ريجيست كوميرس، سجل تجاري، تقرا مده شهر ولا شهر ونص، تدفع به يمدوا لك فيزا. كاينه نقطه ثانيه بالنسبه للحرفيين ولا التجار ولا اصحاب بطاقه المقاول الذاتي، ماشي شرط تكون مخلص الكازنوس والليزام، هذا الشيء غير مطلوب في فيزا تركيا بكل انواعها. راني داير عده شروحات حول طريقه التقديم على فيزا تركيا، كل الفيديوهات راها في مواقع التواصل الاجتماعي الخاصه بي اللي راها هنايا. جميع الخدمات المتعلقه بفيزا تركيا، فيزا السياحيه ولا التجاريه ولا الفيزا العلاجيه ولا الفيزا اللي فيها مدى طويل يعني عامين 3 سنين 5 سنوات، راها متوفره عندي في منصه مسافر. انت دخل منصه مسافر، اختار نوع الخدمه اللي تحتاجها، راه كاين بزاف فيزات ما كانش غير تركيا. هذا الفيديو نحكوا على فيزا تركيا، الفيديو الاخر على فيزا اخرى او دوله اخرى. لكن في منصه مسافر جميع الخدمات اللي عندي تلقاها في المنصه. علاش درنا منصه مسافر؟ باسكو ماشي كاع الناس تقدر تجيني للمكتب في ولايه تلمسان ولا المكتبه تاعنا في اسطنبول على سبيل المثال. كاين ناس من قسنطينه، سوق العاصمه، بزاف عليهم باش يجوا عندنا تلمسان. عليها درنا منصه مسافر، من دارك تقدم على الفيزا اللي راك باغيها انت. بالنسبه للناس اللي عندها المنع، عندها مشكله في المنع، كاين حل، بصح ماشي كاع الناس اللي عندها المنع نقدر نحلها المشكله تاعها. بعض الناس يعني ماشي نتايا هبطوك للبلاد وراك داير كارثه، قبضوك خاون حاجه ولا قبضوك في بلاصه مشبوهه، تما سيكونت. اما بالنسبه للحالات تكون حارق الفيزا تاعك ولا يقبضوك في امان الله يهبطوك ولا تصرى مشكله، هذيك الحاله سهله نقدر نعاونك فيها. بالنسبه للناس اللي قدمت على فيزا وتحصلت على الرفض، نقدر نعاونكم ثاني. يعني ممكن ماشي الجيت واي ولا القنصليه التركيه اللي تعطيك الرفض، ممكن يوجد خطا في الملف تاعك انت. وكنصيحه خاوتي، خطيكم من تدريح الدواسه في فيزا تركيا، راهم يفيقوا، اذا فاقوا لك يمدوا لك الرفض. كاينه نقطه ثانيه في فيزا تركيا، كي يعطيوك الرفض عندك الحق تريكيبيري مبلغ تاع 1,100,000، بصح كي يكون دوسيك مدرح ويفيقوا لك ويمدوا لك الرفض ما تقدرش تريكيبيري هذا المبلغ اللي هو 1,100,000. المهم جميع الحالات اي واحد خاصه فيزا تركيا اي نوع من الانواع اللي ذكرتهم، مرحبا بكم في منصه مسافر، ولا تواصلوا معنا هنا في الرقم. لكن ما ننصحكمش بالرقم خاوتي باسكو عليه ضغط، يعني قادر تعيط وما ريبونديوش، ماشي تكبر منا ولا تكبر مني شخصيا، باسكو مانيش انا اللي ريبوندي في التليفون. اولا كاين ريسبسيونيست هو اللي ريبوندي. قدم طلب في المنصه مرحبا بك. انا اللي عليا نعطيكم عمل احترافي باش تعلق الفيزا ان شاء الله، باسكو انا اصلا ماذا بيا تدي فيزا. كي تدي فيزا انت وتروح انت بيك غادي تجيب لي ناس واحد اخرين، راك فاهم؟ هذه العقليه اللي راني نتمشى بها. في منصه مسافر رانا نمدوا السعر مقابل الخدمه، يعني السعر يكون منخفض بالنسبه للوكالات السياحيه، والخدمه تكون طالعه، الجوده تاعها تكون طالعه، والناس اللي تعاملت معايا من قبل راها تعرف هذا الشيء. على كل حال مرحبا بكم جميعا.